19 19 راك هربتي وقت النهار اللي جابوا بوتفليقه، هربتي يامس 19 و9 عندك بزاف. انا حياتي كاع، انا حياتي كاع فرنسا، نعرف ربكم كاع كي جايين نتوما وعايشين عيشه تاع الميزيريه، ماكش مفرح حتى نفسك. نعرف ربكم كاع كي عايشين، تروح تطلب باكيطه ودير لها حسابها تشريها نتايا. واش بيك خويا؟ على بالك الشعب البلاد. واش بيك اخويا؟ واش بيك؟ راك واش بيا؟ جيت هنا البلاد راهي مليحه، البلاد راهي مقوده، تجي تقول لي مليحه. انتوما شبعتوا ربك، تشبعوا هنايا، تجلوا هنا تشبعوا بطاطا تاع فرنسا، جبتها تطلعوا في التيك توك البلاد راهي مليحه. وين البلاد راهي مليحه؟ البلاد jamais كانت مليحه. كي واش بيا؟ عندك 5 دقائق، عندك البارح جيت من بلاد، جيتوا تروحوا باين باللي تم هذوك الناس اللي يديروا sacoche على جنبهم ويروحوا يتقعوا على هذاك الشعب المسكين. بركا ما قاعدين تقودوا علينا هنايا. الله العظيم. كمل معاه نسل، انا فاني نبدا نكفر ولا مش عارف شنو نقول. كمل معاه، كمل. مسلح. كمل مع الجيعانين هذو تاع البلاد، كمل معاهم. والله خويا. اخويا، خويا تطيح، خويا تطيح. لا لا، اسمح لي، اسمح لي، ما نطيحوا ما والو خويا. حنا بغينا حل البلاد خويا. حنا كاع هربنا في البلاد كاع. انتم راكم تتناقشوا، دقيقة برك، دقيقه. ما Nord Africa، نعطوا الكلمة Nord Africa. وصل الفكرة تاعك Nord Africa، والشعب شراه عايش، الشعب الجزائري، خذ راحتك. واش راني نقول؟ واش راني نهضر؟ الشعب طحان، يعني الشعب الجزائري طحان وقتلاته كما يقول لك الرخص. عرف ايش راك تقول، عرف ايش راك تقول اخويا. وما وبلع فمك شوية. وما ينجمش. خليه يكمل كلامه اخويا، خليه يكمل. يخلوه. لا، ما يطيحش، ما يطيحش. non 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 خويا، الا انت تحس براسك طياح، انت الا تحس براسك راك رخيص، راك رخيص. الجزائريين. parce que الشعب الجزائري. انت. معليش، خلوه يكمل، خلوه يكمل خوتي. خلوه خويا، كمل خويا. la plupart تاع الشعب الجزائري.